من امام بيت الساقط، من امام بيت الهارب، رسالة لبشار الاسد بشكل مباشر من امام بيتك. انت كنت مفكر حالك ما رح تسقط، انت كنت مفكر حالك ما رح تروح، كنت مفكر دماء الشهداء، كنت مفكر صرخات امهات المعتقلين، كنت مفكر آهات الناس اللي تغربوا عن بلادهم واللي تدمر مستقبلهم بسببك يروح هباء منثورا. والله والله انك عبثا حاولت، والله انك عبثا حاولت. اليوم سقطت مرتين، اليوم سقطت مرتين. اليوم نحن اللي بدنا نعمرها، اليوم نحن الثوار اللي بدنا نعمرها، اليوم نحن اللي حررناها ونحن اللي بدنا نعمرها. ومن امام بيتك يا بشار الاسد بس رح وجه لك رسالة، لا تفكر بحياتك لا انت ولا اي طاغية مثلك انه ممكن الظلم يدوم، انه ممكن الظالم يدوم. الثائر ما بينتهي، الثائر ما بيخلص. عبثا تحاول، لا فناء لثائر.